أهلا بكم مع الدرس الجديد من قبلنا، فهو يتعلق بالنص حول الصلاة. صديقي يخبركم كيف بدأ بالصلاة، واحفظوه واستعملوه في حياتكم اليومية. استمعوا الآن وهو يقول: لما بلغت 7 من عمري أمرني أبي بالصلاة، وكان يذهب بي إلى المسجد ويقيمني في صف الأطفال خلف صف الرجال. ولما بلغت 10 من عمري قال لي أبي مرة: الآن أنت ابن 10 سنين، فإذا تركت صلاة ضربتك، لأن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم قال: مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء 7 سنين، واضربوهم عليها وهم أبناء 10. قلت: يا أبي، إنك لا تحتاج إلى أن تضربني، وسأحافظ على الصلوات. وكذلك فعلت، فقد كنت أصلي أينما كنت أذهب إلى مكان ما، أو كنت في شغل ما وأدركتني الصلاة صليت، ولا أترك الصلاة إذا كنت مريضا أو مسافرا. وأرى كثيرا من الناس يصلون في الحضر ويتركون الصلاة في السفر، ويصلون في الصحة ولا يصلون في المرض، مع أن الصلاة لا تسقط عن أحد. والآن قد بلغت سني 26 سنة، لا أذكر أني تركت صلاة في هذه السنوات، وإذا نمت عنها أو نسيتها صليتها إذا تذكرت. فينبغي على كل مسلم أن يتقي الله عز وجل في نفسه، وأن يحافظ على الصلوات الخمس، وعلى صلاة الجمعة وصلاة الجماعة، ليكون من الناجين الفائزين برحمة الله تعالى، والداخلين جنته، والمتمتعين بالنعيم الذي هيأه الله تعالى لهم ووعدهم به، وكان وعد الله حقا. أسأل الله تعالى التوفيق والثبات.